يا من شرح صدورنا بنور الإسلام ونور قلوبنا بنور معرفة معاني الآثار، ونصلي ونسلم على رسولك المبعوث بصحاح الأخبار وعلى آله وأصحابه الكبار الذين اختاروا سنن الهدى واستمسكوا بأحاديث سيد الأبرار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعطيت القرآن ومثله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذة الكرام وإخوة الأفاضل، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية مباركة من عند الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أرفع الحجاب عن وجوهكم وأثبت في أذهانكم الموضوع حول حجية الحديث. نعم يا شباب الأمة، في فترة زوال الخلافة الإسلامية وتزعزع المسلمين وتشتتهم وانقسامهم، ظهر ناعقون ممن ينتسبون إلى الإسلام وممن لا ينتسبون، ينعقون من هنا وهناك ويريدون هدم الإسلام، وذلك بهدم الركن الثاني من أركان تشريعه الخالد، ألا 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 وهو ركن السنة المطهرة، لأنهم علموا أن هدم الإسلام لا يمكن أن يكون بنقض تشريعاته، لأنها تشريعات حكيمة معقولة يفاخر بها المسلمون. لذلك عمدوا إلى هذا الطريق الماكر الخبيث في هدم أكثر تشريعاته، وذلك بتشكيك المسلمين في حجية السنة ووجوب العمل بها. ومعلوم أن أكثر تشريعات الإسلام، لا سيما التشريعات التفصيلية، مبنية على السنة النبوية الشريفة. إخوتي في الله، لأجل هذا سنعرض بعض الأدلة من القرآن والسنة وإجماع المسلمين والمعقول على وجوب العمل بالسنة، وأن ترك العمل بها ضلال مبين. قال تبارك وتعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. قال سبحانه وتعالى: ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال جلت عظمته: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. فمن ادعى محبة الله ولا يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم فليس صادقا في دعواه، بل هو كاذب. فعلامة محبة الله أن تتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما يقول الشاعر: إن كان حبك صادقا لأطعته، إن كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لمن يحب مطيع. أما الأدلة من السنة فكثيرة جدا، وقد عقد الخطيب البغدادي في كتابه المشهور الكفاية في علم الرواية بابا استهل به كتابه فقال: باب ما جاء في التسوية بين حكم كتاب الله وحكم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجوب العمل ولزوم التكليف. وثبت في الصحيحين وغيرهما من كتب الأحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من عمل عملا ليس في أمرنا هذا فهو رد. وروى الحاكم في المستدرك عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس في حجة الوداع فقال: يا أيها الناس، إني تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما إن تمسكتم بهما، كتاب الله وسنتي. فالقرآن والسنة توأمان لا ينفكان، ولا يتم التشريع إلا بهما جميعا. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم قرآنا مفسرا وإسلاما مجسما، وقد أدركت هذا المعنى أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها بفقاهتها وبصيرتها حين سئلت عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: كان خلقه القرآن. يا شباب الأمة، إن جماهير المسلمين وعلماءهم أجمعوا من الصدر الأول إلى يومنا هذا على وجوب العمل بالسنة، ومضى العمل على الاحتياج بها من غير نكير، وأنها حجة ملزمة من حجج الشرع يجب العمل بها إذا صحت، كما يجب العمل بالقرآن الكريم. وأما الدليل العقلي فمن المعلوم لدينا أن سبحانه وتعالى قال مخاطبا نبيه صلى الله عليه وسلم بقوله: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. إذن فالرسول صلى الله عليه وسلم مكلف ببيان المراد من الآيات المنزلة وببيان كيفية تطبيقها على الحوادث. ولأجل هذا كان الصحابة رضوان الله تعالى عنهم أجمعين يرجعون إلى النبي صلى الله عليه وسلم في فهم كل ما أشكل عليهم فهمه، ويستفتونه فيما يقع لهم من الحوادث، فيبين لهم النبي صلى الله عليه وسلم ما أشكل عليهم. وباستعراض هذه الأدلة، وهي قليلة من كثيرة وغيظ من فيض، تتضح الحقيقة تماما، وهي أنه لا يمكن الاستغناء عن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا يمكن فصل الكتاب عن حامل الكتاب إلا بإنكار الكتاب نفسه. وأنهي خطبتي بأشعار عبد الله بن رواحة رضي الله تعالى عنه قال: وفينا رسول الله يتلو كتابه، وفينا رسول الله يتلو كتابه، إذا انشق معروف من الفجر ساطع، أرانا الهدى بعد العمى فقلوبنا، أرانا الهدى بعد العمى فقلوبنا موقنا أن ما قال واقع. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.